لك بشار مصر لآخر لحظة بحياته انه يضل ندل ويضل جبان ويضل كلب ابن 7000 كلب. ولك مطالع بيان، ولك انت مجرمين الكوكب كله بيخجلوا منك، بيخجلوا، ولك يخجلوا، ولك مجرمين العالم الكوكب يلي موجودين ويلي رحلوا، ولك فرعون، فرعون بيخجل منك، فرعون ولك بيخجل من اجرامك ومن ندالتك. لسه طالع ببيان، ولك بيان مين؟ ولك غيرك بيطالع بيان انك متت، انك فطست. غيرك غيرك، ولك انت لو عندك ذرة شرف، انت ما عندك، ما عندك، ولك ما عندك، ما عندك. طالع ببيان انا وانا، لسه عم تعرض بطولاتك، ولك اي بطولات واي بطولات؟ ولك يلعن ابوك، يلعن ابوه لابوك، يلعن كل شي بنتمي لعيلتك. ولك نحن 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 لو نقطعك شقف ما يبرد قلبنا، ما يبرد، انت واولادك وعيلتك. الله يفضح حريماتك، الله يفضح حريماتك، الله يفضح حريماتك، كل حريماتك يفضحها ويشوف هيك، يشتفي قلبنا فيك يا ندل يا واطي يا واطي. والله والله ما في اوطى منك، والله كوكب الارض ما جاب اوطى منك، كوكب الارض كله ما جاب اوطى منك، اوطى منك ما في. باجرامك بندالتك، من وين جايب هذا الاجرام؟ لك من وين جايب هي الندالة؟ من وين؟ ولك هذا افلام سو وغيره. والله انت غلبتهم، غلبت الافلام وغلبت المسلسلات، غلبت انت شيء عجيب غريب. لسه عم تطالع بيان؟ ولك يا قواد يا قواد يا قواد، تعال انزل على سوريا، تعال تعال انزل على سوريا، تعال تعال انزل على سوريا، تعال تعال. نحن ما بيشتفي قلبنا فيك. أكبر قطعة هيك قدها، أكبر كبدك، لك كبدك ناكله ما بنشبع يا واطي يا واطي. طالع ببيان، ولك الكبد، الكبد تبعك ناكله ما بنشبع. طالع ببيان، ولك يفضحنا عرضك، عرضك ينفضح هيك، ينفضح هيك نتفرج عليه. وراح تجي، راح تجي هيك ونشوفك ذليل، نشوفك ذليل، نشوف عجائب قدرته لله فيك، راح نشوفك. بس هدي، هدي يا واطي.